جبت لكم اسهل طريقة عشان تشيل الخلفيات من الصور وبدون برامج. يلا نشوف الطريقة مع بعض. هتدخل على الرابط اللي هسيبه لكم في وصف الفيديو او من عن طريق بحث جوجل. هتكتب remove bg. هختار اول نتيجة بحث تطلع لي. هلاقيه فورا نقلني للصفحة الرئيسية لموقع remove.bg. تقدر من خلال الموقع ده انك تشيل خلفيات مختلف الصور الخاصة بيك بمجرد ضغطة زرار واحدة بس. من الصفحة الرئيسية هتضغط على upload image رفع الصور، واختار الصورة اللي انا محتاج اشيل خلفية منها. بمجرد ما يرفع الصورة الاقيه هنا بيقول لي ايه جاري ازالة الخلفية. هلاقي الموقع شال لي خلفية الصورة بكل سهولة بدون ما اعمل اي اديت او تصميم. اضغط على داونلود هينزل لي الصورة على جهازي، اقدر استعملها زي ما انا عايز. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدوسوا لايك والاشتراك في القناة عشان تشوفوا فيديوهاتنا الجديدة ان شاء الله. وخير ما نختتم به هذا اللقاء هو الدعاء. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا مما علمتنا، والى اللقاء في فيديو اخر باذن الله.